اسمها بركان الجماهير قلت حييت كل الصيد في الميدان في ساحة التحرير والخلان فبكل أرجاع العراق وسوحه متظاهرون لنصرة الأوطان فتحية من نينوى وربوعها للبصرة الفيحاء مع ميسان والناصرية والسماوة فيهما حب العراق هو النشيد الآن وبقادس الديوانية والكوت ثم ببابل يعلو الهتاف كذاك في بغداني كذاك في العراق بغداد دار السلام في كل أنحاء العراق تظاهر من دون أسماء إلى البلداني ما يحتاجن نذكر بلدان كل بلدان العراق كما يقول حياكم كل واحد باسمه إن التظاهر حق كل مواطن والنص في الدستور والإعلان إعلان حقوق الإنسان في دستور العراق إن العشائر في العراق تحالفت لتشد أزر المخلص المتفاني والعشائر دائما هم يعني لابد منهم ودائما وأبدا مربط الفرس وهم العمود الفقري والعشائر أنت تعرف دوره ما شاء الله قالت إن العشائر في العراق تحالفت لتشد أزر المخلص المتفاني كل العشائر في ربع بلادنا عند اقتضاء الأمر كالبركاني ما شاء الله ما شاء الله خرج الشباب المطالبين بحقهم وهم السلاح بقابل الأزماني لابد أنه الدور يجعلهم مصير الحكام الله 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 وتظاهرات ذوي الهدى سلمية وتظاهرات ذوي الهدى سلمية سلمية النوب من دون ما أضغاني والجيش سور للبلاد وحصنها ورجاله من أبسل السجعاني ما نطعم بهم ولوما تحرير قواتنا كانت بكل صنوفها قد حررتنا من ذوي الأدراني والأدراني وإحنا اليوم ما ننعم هذا بيوم التحرير ولوما قواتنا والجيش فالله يحفظهم والله آمين الآن الحقيقة هذه القصيدة طلبها إبراهيم العلاف وهو ونيف العبوش لهم أفضل علي يكتبون عني وكتب حلقة في الموصلية عن موصليات عني خصيصا ومره عن الجاوة وذكرني كثيرا وهو اللي طلب هذه القصيدة ما شاء الله فقلت وأقول للعلاف أول ناصري لمظاهرات الشيب والشباني هو أول ما بدت بدأ يكتب عليهم وتصنى مقالاته ولا أنا ما عندي فيسبوك الجماعي بلغوني إياه لبيك يا علاف حيث دعوتني لإغاثة الملهوف والغلباني إني أرى العلاف بحرا زاخرا بالدر والياقوت والمرجاني ولنايف العبوش الفتحية يستاهل هو أبو بشير يعلق دائما ويشيب بالمظاهرات ويقول يا ناس بس يحرص على أن تكون سلمية نعم فكلامه شهد بكل لساني به نستنير وصار أكبر همه صون العراق وعزة الإنسان وأبو بشير قال في تغريدة إني مع العلاف دون تواني فاكتب حسين على حسين ابن رافع على هذا القصير أدرسله لك فاكتب حسين وقال جدك وسع بأبيك ذي الأخلاق والإحسان الرباه هذا التربية رافع ولدي وهذا شهد حفيبي ما شاء الله مسك الختام مسك الختام القول مسك الختام يقول والد يعرب تهدى قصائده إلى الفرسان ثم الصلاة على النبي محمد والفضل للمولى العظيم الشاني ما شاء الله مع العشق ترجمة نانسي قنقر